شاب متزوج وكان ينتظر مولوده بفارغ الصبر، ولكن قبل ذلك ذهب إلى جبهات القتال وهو لم يتعدى النصف الأول من عمره، فهناك وسمع بذلك الخبر إنه أصبح أب، وكان ابنه في غاية الجمال، ففضفضت عيناه بالدموع، فتحدث مع زوجته عن طريق الهاتف وقال لها: تعبوا دللي بوليد وصيك، حرمني الموت منه وهاي الأسباب، علميه على الدلال ولا تحرصين، كل شو لا يمد ايده ويدق باب. فدوت صرختها ولم تتوقف عيناها من الدموع، وقالت: مستعجل علي من رايد تموت، تعال وشوف طفلك خنقته العبرة، عليك بداعة ابنك عوف طار الموت، ردنا عليك بداعة الزهرة. فأجابها بصوت عالي: قربت ساعتي وصاحبني ملك الموت، ابنك عذبان العافة عيوني، أجيكم بس أجي وملفلف بتابوت، خلي يغفى على صدر النوب ودفنوني. وبعدها طلب من زوجته أن تضع الهاتف على آذان الطفل يريد أن يتحدث معه، فكان الطفل يتمتم في لغة الأطفال مع والده، فقال ذلك الصغير: أحلفك بالطفولة وليد يقول باه، وعليك بروح أبوك الذمة تبريني. وفي هذه اللحظة بدأ القتال، وانقطع الصوت والنفس معا، ولم يسمع سوى صوت الإطلاق النار على والده، فعلم أن روحه ذهبت إلى من خلقه. ومن هذه اللحظة بدأ الطفل بالأنين والبكاء، فأجاب الطفل والده وقال: لا تموتوا، أوعدك راح أقول باه، ما أبريك ذمة عوفني لوحدي، أنا جاهل وريدك بس ترد للبيت، ترضاها اليتيم يصير اللي بقدي، يل ما شايفك عذبني طار جفاك، غير الله بغيابك كل شي ما عندي.